جدوي أشرف منصور، محامي بهيئة الدار البيضاء. بسم الله الرحمن الرحيم. تبعت اليوم كان الملف ديال المتابع فيه كل من سعيد النصيري، عبد البيعيوي واخرين. اليوم استمعت المحكمه حوالي 5 متهمين اللي تم الاستيطان ديالهم، وتقرر تاخير الملف لجلسه الجمعه المقبل صباحا للاستمرار في استنطاق باقي المتهمين. لا، هذاك هو كان واحد ملتمس اللي كيتعلق واحد الشخص تيقول لك ان هاد المكالمات لا تخصه، وتيقول على ان الرقم الهاتفي لا يخصه. احنا قدمنا للمحكمه ملتمس اننا نواجهوا بالتسجيل ديال هذه المكالمات الملتقطه. النيابه العامه كانت وجهه نظرها رفض هذا الملتمس على اعتبار ان تلك المكالمات جرى عرض فحواها المضمن بالمحاضر من قبل المحكمه، وبالتالي لا حاجه في عرضها لاننا نسمعوها. المحكمه بعد المداوله قررت من جهتها رفض هذا الملتمس. التهم الموجهة وهذا إنكار جملة التفصيل. نعم. بالنسبة للتهم اللي كانت موجهة يعني المتهم وانكرها يعني جملة التفصيل. ينكر، يعترف، هذاك حقه. من الانسان كيمثل امام المحكمه له الحق في التصريح بما شاء، بل هناك من اش غادي نقول لك، يقدر واحد الشخص كتواجهو بصريحات كيقول لك هذيك ديالي، واحد اخر كتواجهو كيقول لك هذيك ما دياليش. يقدر يكون معاه الحق، يقدر يكون لا. نبدا على هذه التفاصيل ديال المكالمات. داك الشيء اللي سمعتيه هو ماشي النبذه، هذاك هو تفصيل التفاصيل. يا كنتي حاضر معنا المشاهدين ما كانوش حاضرين. انت نقول لهم الجمعه المقبل صباحا حوالي 5 متهمين، وقرر بعد ذلك تاخير الملف لجلسه الجمعه المقبل صباحا ان شاء الله. سمير علي، شكرا لكم.